ونص والله حلو. انا هاخد واحده اشاد. شد يا باشا. يلا بينا. بص كده فرع 5 متر. بصوا دي ب 50 جنيه يا جماعه، دي معدن برضو زي عامله زي النحاس كده، حلو قوي. مستر اكس ممكن تزين بيتك ب 150 جنيه بس. يعني انا لو اديتك 150 جنيه دلوقتي هتاخد فرع نور وهتاخد كله. من ده ب 95 جنيه وبس. حلو مش قوي. هنقعد بقى 35 جنيه. ده استنى. يلا بينا، انا هخرب الدنيا النهارده. 5 جنيه. النفخ بايه؟ قلنا ب5 جنيه. مخده ب5 جنيه. 3 في 1 دي بكام؟ يعني 3 2 1 ب50. ب50 ب50. يلا انا بقى حد يحوش. يلا انا بحب ده. دي ده. مين ده؟ مين ده؟ ده مين ده؟ ده بقى بكر. ابو كف رقيق وصغير بكر. حبيبنا محمد منير برضه كل الناس الحلوه الجميله. ممكن تزين الشقه ب 100 جنيه بس. ب 100 جنيه ممكن تزين الشقه ب 100 ب 100 جنيه بس.